لو فاكرة ان الكحك الدايب ده محتاج خبرة سنين يبقى لازم تشوف الفيديو ده للآخر. هقولك على سر سمنة المحلات اللي بتخلي الريحة تجيب لآخر الشارع. يلا بينا نكسر الدنيا. بصوا منظره يا بنات تحفة ازاي. ولا بصي تفتحيه من جوه دايب دوب. دايب دوب والملبن بتاعه بصوا باظظ كده من بره ازاي وطري جدا. تعالوا بينا بقى نشوف الوصفة بتقول ايه. دلوقتي بقى يا بنات بصوا بقى الملبن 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 لازم يكون طري ازاي. بصوا طري، انا كنت جايباه من يومين والله. بصوا طري ازاي. لو لقيتيه بيعض معاكي ولا بيشد يبقى كده مش هيبقى حلو معاكي وهيبوظ زي ما انتم ما شفتوا في اول الفيديو كده. لما طلعته من الفرن ولا نشف وطالع كده زي المارشميلو بيسيح كده معاكي في الكحكايه. ده السر اللي هيخلي الكحك معاكي تحفه جدا. انا برضو كان طري، انا حطيت له برضو حته سمنه علشان يبقى طري برضو معايا في التشكيل. جبت طبق صغير ايه وهكوره معاكم كور كده صغيره جدا علشان ايه كور صغيره. دي كانت كبيره بس بصراحه انا ظبطتها في الاخر. بصوا ظبطتها في الاخر. انا بص زي ما انتم شايفين انا عملته كله. انا ما عملتش اصلا كله الملبن كله عشان انا ايه يعني في ناس بتحب الملبن وفي ناس بتحب الساده. دلوقتي بصوا بقى انا ده الدقيق اللي انا بستخدمه دي ممتاز جدا جدا جدا. استخراج 72% يعني ده لازم عشان ما يعملش معاكي عرق. وانا كده كده ما دخلتوش عشان انا بستخدمه وعارفاه. بص اللهم صل على النبي. دلوقتي كوبايه الا ربع ميه هنحط عليها معلقه وحاجه بسيطه كده هرميه من الخميره. وهنحط 3 معالق كبار من السكر البودره. انا ما حطيتش السكر البودره في العجينه دي تكه بقى. انا حطيته مع الخميره. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي. ورمضان كريم علينا وعيد سعيد علينا كلنا يا رب. ويبعد عنكم الوحش والمرض ويصلح حالكم اللهم امين يا رب العالمين. دلوقتي هنحط 3 معالق كبار من السمسم. في ناس تحط معلقه بس انا بحب السمسم فيه. تمام. اللهم صل على النبي. معلقتين كبار من لبن البودره. اللبن البودره بيديله لون وطعم دسامه في الكحك. وبص رشه ممسوحه خالص من البيكنج باودر وحاجه بسيطه خالص من ريحه الكحك. ما تكتريش ريحه الكحك عشان بيعمل مراره في الكحك وبيطعمه مرة. وبعد كده لما تيجي تسيبيه فترة طويلة بيعمل ريحة مش حلوة. فانت حاجة بسيطة بس. دلوقتي بقى بصوا التكة. انا استخدمت كوبايتين ونص من السمنة. انا حطيت كوبايتين من السمنة المعلبة ونص كوباية من السمنة البلدي عشان ده تست بصي طعامه. بصي يبقى فيها ريحه سمنه بلدي. انا بصراحه ما حطيتش سمنه بلدي كلها. انا حطيت خليط من ده من ده على ده. ودلوقتي انا بقى مش بسخن السمنه. انا بدفيها خالص على البارد. يعني انا بدفيها السمنه تسيح وقبل ما تطلع سخونيه ولا حراره اروح طفي عليها خالص. زي ما انتوا شايفين كده بقعد اقلبها. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي بقعد اقلبها لحد ما ايه الدسامه لحد بفضل هبس بقى. تفضلي تبس في العجينه. يعني بصراحه ايدي وجعتني وظهري وجعني لما قعدت ابس فيه جامد جدا. بس لما تيجي تبسي هتخليه طري معاكي مش ناشف مش مكتوم. لازم تبسي جامد عشان العجينه تبقى طريه جدا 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 معاكي. تمام. انا بقى فضلت ابس كده ابس معاكم. انا طبعا ايه الكاميرا كل شويه تنزل. الكاميرا كل شويه تنزل اروح رافعاها تنزل اروح رافعاها. المهم بصوا قعدت بس معاكم. انا طبعا ايه مجريه عماله اسرع في الفيديو. بس انا بصراحه تعبت. انا قعدت فصلت شويه في التليفون. فصلت وقعدت بقى ابس مع نفسي ابس جامد جامد لحد ما بصي اهو. بصي بدات العجينه تتلين معايا ازاي. تتلين معايا بقى شكلها حلو ازاي. انا برضو مسكتش. انا قلت برضو هبسها يعني هبسك يعني هبسك. ما مش عايزه بقى ايه. بص انا لسه ما حطيتهاش. برضو بصي في تشقق بس بسيط عشان انا لسه كده كده ما حطيتش الخميره. هي برضو بس احتاجت معايا. هي انا حطيت كوبايه الا ربع من الميه. زي ما انتم شايفين كده اهي. واحتجت كمان شويه ميه كمان. يعني انا ما احتجت دي واحتجت كمان شويه ميه كمان. زي ما انتم شايفين كده اهو. قعدت برضو ايه. انا مش بعجن. انا بس بلم الميه تختفي في العجينه. ولو وصلتوا هنا يا حبايبي صلوا على النبي في الكومنتات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
في الكومنتات، وما تنسوش اللايك والاشتراك عشان ده هيفرحني جدا. ولو في اي ملاحظة في اي حاجة يا ريت تعرفوني في الكومنتات علشان ده هيفرحني ويشرفني جدا. وجودكم كلكم دايما على راسي. بصوا اهو زي ما انتم شايفين انا بقول لكم بتشق ازاي. يبقى هتحتاج شويه سوائل كمان. ومش بعجن انا انا ببسها كده، انا مش بعجن عشان ما تطلعش معاكي عرق. ما تطلعش معاكي عرق. انا بص احتاجت، بص الميه دي كلها انا ما احتاجتهاش، انا احتاجت بس حبه صغيرين منها. انا احتاجت بس حبه صغيرين منها زي ما انتم شايفين كده، انا ما احتاجتهاش كلها. انا بس كنت عشان اللهم صل على النبي. عشان انا لو حطيت سوائل كتير العجينه هتنشف منك، هتنشف منك. دلوقتي يا بنات في حاجه برضو، النقشه بتاعتك في كذا سبب ان النقشه ممكن تختفي معاكي بعد ما تدخليها الفرن. الاول حاجه الفرن بيبقى درجه الحراره بتاعته قليله جدا. درجة الحرارة بتاعته بتبقى قليلة جدا. لو درجة الحرارة قليلة ودخلتيه في الفرن، الحرارة وهي واطية يعني مش عالية، هتسيح هتخلي الكحك يفرش معاكي، وتخلي النقشة بتخلي النقشة تختفي واحدة واحدة. فلازم لازم الفرن يكون سخن مولع خالص، علشان لما تدخليها علشان لما تدخلي الكحك في الفرن يبقى ياخد الصدمة ياخد صدمة الفرن وهو سخن، عشان النقشة تبقى ماسكة في العجينة وتبقى تبقى ماسكة في العجينة وما تروحش منك. دي أول حاجة. دلوقتي زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، انا كورتها برضو هتلاقي في تشقق، بس انت لازم تدعكيها برضو بايدك، لازم تدعكيها برضو بايدك. انا بص لقيت الكوره صغيره، الكحكايه صغيره، والملبن كبير. حاولت كده اعملها عشان ما تطلعش بره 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 الكحكايه، عشان ما تطلعش برضو منك في الفرن وتبوظ منك. دلوقتي بص بالمنقاش انا برضو هعمل بس كذا واحده معاكم عشان الفيديو ما يطولش يا حبايبي. وهوريكم وهو مرصوص في الصاج. انا جبت صاج الفرن، الكيلو اخد معي الصاج بصراحه كله، ولا ده ولا مواعين ولا وجع دماغ ولا حاجه. هو الصاج هتحطيه بس صاج الفرن، هتكوني بس غسلاه كويس ومش هتدهنيه ولا سمنه ولا زيت ولا اي حاجه. كده كده الكحك اصلا بيبقى مليان يعني في سمنه في سمنه ودهون، فكده كده اصلا مش هيلزق منك. فانا بس عملت كده كذا وصفه معاكم، كذا واحده معاكم، والباقي هصوره لكم. يعني في حاجات برضو عملت مني اصلجت معايا طبيعي في الاول، بس بعد كده هتلاقي الدنيا بقت سلسه معاكي جدا. وما تنسوش يا بنات اهم حاجه، اهم حاجه تصلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بص والله والله يعني انا كانت في تكات، انا الاول ما كنتش بعرف اعمل الكحك، الاقيني شاف مني وحجر. انت لو مسكت الكحكيه هتضربيها في الحيطه وترجع تاني، هتمسكيها في الحيطه وتضربيها وترجع تاني. لكن انا واحده واحده بنتعلم، وانا بتعلم برضو معاكم. يعني لو في حاجات عملت مني لا انا بتعلمها معاكم. دلوقتي انا عملت صنفين، صنف الساده واللي هو بالمنقاش ده اللي هو اهو زي ما انتم شايفين كده. بصوا يا حبايبي ما تنسوش بقى اللايك. اهو يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين بعد ما طلع من الفرن، انا جبت كده قلت احط شويه السكر بودره اللي احنا هناكلهم بس. والباقي يا حبايبي هتحطوه في علبة وتغطوه كويس جدا وتعينوه. دلوقتي انا برش عليه شوية السكر، ما تعينوش كله بالسكر، اوعوا تعينوه كله بالسكر غلط هيطرى معاكي ويبقى مش حلو. بصوا انا برش بالسكر وبوريهولكوا الشكل النهائي عامل ازاي، تحفة وطري. بصوا هوريكوا بقى ملمسه، هتضغطي عليه كده مش ناشف ولا محجر. بصوا انا بس الكحكايه كبيره شويه علشان البلبل، عشان احنا بنحبه كبير شويه. بصوا بضغط عليه، بصوا عامل ازاي. انا ما سرعتش الفيديو عشان اوريهولكوا. بصوا بقى عشان الملبن بيبقى ناجح ازاي معاكي. بصوا بيبقى باظظ ازاي. عارفه بقى لو مش حلو كان زمانه حجر معاكي ومش هيدي النعومه والطراوه دي.